دائما احنا أقول كل ما نفهم أكثر الحرف، أنا بالنسبة لي أشوفها أصعب، وأشوف نفسي أنا عديم القيمة أمام الحرف العربي أعظم بكثير من كاتبه، من اللي يكتب. وش قد ما تكتب أنت، ايش قد ما تشوف نفسك أنت ضعيف. أول ما تشوف نفسك أنت مسيطر على الورق، من تبدي تدخل بأعماق الحرف، شلون تكتب وشلون الكلمة تنكتب، راح تشوف نفسك ضئيل جدا أمام شيء عملاق يكبر. أنت قد ما أنت تصغر وهو يكبر. From his home studio in Amman, Muthanna Ubaidi practices the ancient art of Arabic lettering, transforming words into works of art. Across the Islamic world, there isn't a single square or building that calligraphy does not adorn. In its earliest form, calligraphy grew out of Nabatean script, widely used in the Near East as far back as the 4th century. But it was not until the descent of Islam that it flourished and stirred greater interest in Arabic writing. كتبت في المصاحف وكتبت في الكتب، ولا زال يكتب لحد هذا اليوم، والمشهور هو بخط الكوفي القرن الأول الهجري. هذا الخط بدأ غير منقوط طبعا، ثم تطور إلى الكوفي القرن الثاني والكوفي القيرواني عندما انتقل المسلمين يعني إلى شمال أفريقيا، وكتبوا الخط الكوفي القيرواني ثم المغربي، وهكذا إلى أن وصلنا إلى أنواع كثيرة من الخط الكوفي. ثم من الخط الكوفي اشتقت كل أنواع الخط العربي. عندما نرجع إلى تاريخ الدولة العباسية سنجد أنه هنالك خط الطومار، ثم الثلثين والثلث والمحقق والنسخ والريحاني. كتبت في بغداد في زمن الدولة العباسية أكثر من 16 نوع من أنواع الخط العربي، وللأسف كثير من هذه الخطوط اندثرت. By the 7th century, it had become the main vehicle for documenting God's word on earth beyond memorialization. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Unraveling the history of calligraphy takes us back to Baghdad, when it was the heart of the Abbasid dynasty and the center of the Islamic Golden Age, unparalleled in its development of calligraphy. It is the same city where Muthanna acquired his taste for an art that he now devoutly practices from neighboring Jordan. He left Iraq 11 years ago, but neither time nor distance have erased his memories of better times. أنا مواليد 1972 في مدينة مسقط رأسي ومدينة الرمادي، اللي هي مدينة في غرب العراق على نهر الفرات. وأنا أعشق نهر الفرات طبعا، لأنه طفولتنا به كنا نسبح كثير. تدري المدن المحاذية للأنهر تكون الطفولة مرتبطة، ماكو متع غير ما عندنا متعة كانت غير نسبح بالشط، احنا نسميه الشط يعني. فحياتنا كلها، لذلك هو يعني ذكرياتي لليوم أنا أحلم بالفرات، أشتم ريحة الأشجار اللي قريبة على الفرات، يعني ليها ريحتها مخزونة بذاكرتي. ريحة الصفصاف مثلا. هاي نشأنا في مدينة ما بيها موروث فني كبير، بس أنا ولادة هذه المدينة. وبعدين انتقلنا مع والدي إلى بغداد سنة 79. فمن رحلة لبغداد كانت فرصة كبيرة أنه وداني إلى سنة 83 بالضبط إلى جمعية الخطاطين العراقيين، كان فيها يدرس الأستاذ عباس بغداد الله يحفظه. أنا مشيت كل عمري وياه. بعدين من سنة 83 إلى هاليوم هو سافر بمنطقة أخرى، يعني سافر لأمريكا وحاليا بالسعودية، بس على اتصال احنا دائما، وتعلمنا منه الكثير. تعلمنا، شربنا الخط وذوق الحرف وتحسس الحرف من البغدادي. يعني لما تمشي وتجد انه في كل مكان تقع يعني عيونك على الخطوط الجميلة،
فبالتأكيد هذه ترسخ في المخيلة وفي الذاكرة. فنبدأ الحديث. أنا مثلا يعني أبسط شيء عن تجربتي أتكلم، أنه كنت أشوف الكتب المدرسية وأحاول أنه أحاكيها، وكنت لما أشوف المساجد والخطوط في المساجد أحاول دائما أن أتكلم مع نفسي ما هذا وكيف أبدأ فيه. Calligraphist Muhammad al-Nouri, like Ubaidi, gravitated towards lettering during his years as a fine arts student. The tradition was also held up by Nouri's uncle, trickling down to subsequent generations. أنا أذكر أنه كنت راجع من المدرسة إلى البيت ووجدت القصب اللي يستخدم الخطاط، وأخذتهم معي يعني، وكنت أحاول أنه أبري في السكين. يعني كنت أسمع، كان يعني أحد أقربائي الأستاذ عبد اللطيف رحمة الله عليه كان خطاط، وكنت أخجل أنه أسأله عن بعض الأشياء. كنت دائما أشوفه وهو يكتب يعني في القصب، وكان يبهرني بحركات إيده. فلما شفت القصب وجدته في الشارع حاولت أبريه بالسكين الاعتيادية وأغمسه بالحبر مثل ما هو يفعل، وأقلد ما مكتوب في الجريدة. كانت الصحف أيامها كلها المانشيتات تكتب بالخط العربي. Today it can be found everywhere, still migrating through continents beyond where Islam once spread. Ancient courtyards, mosques, tombstones, and more recently vehicles are all embellished with calligraphy. What is less clear, however, is its status. Is it an art form, or are these sketches nothing more than texts? الحقيقة الكتابة شيء وفن الخط شيء آخر، لأنه ببساطة أي إنسان تجده تسأله يعني في الشارع تكتب يقول لك نعم، ولكن هل أنت خطاط؟ لا. الكتابة كل الناس تمارسها، وظيفة كالأكل والشرب يعني أعتبرها. لكن فن الخط هو فن قائم بذاته، يعني واحد من الفنون المهمة، وأنا أعتبره هو من أهم الفنون العربية على الإطلاق. هو منجز كبير للحضارة العربية والإسلامية، وهو هندسة كما قال الخطاط البغدادي ابن البواب، قال إنه الخط هندسة روحانية ظهرت بآلة جسمانية. The distinction al-Nouri maintains is central to understanding calligraphy beyond its visual appeal. By seeing its transformation across history, we learn much about the changing cultural and political realities of the territories where Arabic letters have travelled. كل حضارة لها مفرداتها الفنية، كل حضارة أثرت على الخط العربي في منطقتها. يعني من نشوف هناك مثل ما بعد الدولة العباسية، يعني مثل تلاقي مثل أسلوب معين بالمصاحف، بطريقة كتابة المصاحف، أو بنشوفها بالخط ونشوفها بالزخرفة. المناطق اللي مثل المغولية، يعني المدارس الفنية الحضارة المغولية، نشوف الأسلوب المغولي قام يدخل بالزخرفة تحديدا، استخدام اللون، طريقة مزج الألوان، نوع التونات اللون المستخدمة، أنواع الورق. من نشوف الحضارة مثل يعني الإيرانية القديمة، راح نشوف المصاحف تأثرت بالأسلوب الفارسي بالتزيين والتزويق واستخدام اللون والهوية. الحضارة العثمانية أيضا من انتقل الخط للحضارة العثمانية وأبدعوا به وجابوا لنا يعني موروث عظيم جدا، تأثرت بالمفردات العثمانية. الخط هو عبارة عن فن متناقل من يعني عبر الزمن. Despite Iraq's role in hosting the world's largest Islamic center for artistic and scientific advancement, the portrait of the country as broadcasted across screens daily is a far cry from 8th and 11th century Baghdad. Inside its institutions of learning, the world's oldest calligraphers taught and reformed scribal writing. يعني الخط أصلا، أنا ضد المقولة دائما اللي تقول أنه الخط أنزل في مكة وكتب في اسطنبول. لا، هذه مقولة تاريخيا غير دقيقة تماما. الخط كان المدارس القديمة كلها في العراق، وتحديدا الخط اللي معتمد على الكيرف واللي احنا هسه ورثناه، اللي احنا هسه نكتب به كل أقلام، مصدرها بغداد. Even until 2003, the city's artistic pull continued to reign in citizens from across the country
many of whom have kept alive the centuries-old art, like a baton handed down from one master to the next. 8th century master calligrapher and vizier Ibn Muqla is one of the most celebrated names of the Baghdad school, famed more for his invention of proportional writing than his penmanship. ابن مقلة اللي سوى نظرية هامة جدا اللي هي نظرية النسبة الفاضلة، يعني الجولدن ريشيو نفسه، يعني وقبل دافنشي تكلم بها المسألة، وخلى عبارة عن دائرة، وخلى اختار نقطة قياس اللي هي النقطة وحدة قياس للحرف العربي، وهاي كانت عبقرية أنا أعتبرها، لأن أنه تخترع وحدة قياس لفن تختلف هذه الوحدة قياس مهما سمك القلم تكبر. لو من اختار النقطة القلم وش قد ما كبر راح تكبر النقطة معه، فبالتالي وش قد ما صغر راح النقطة تصير صغيرة بس أبعادها واحدة. Taking the letter Aleph and the frequently used dot, Muqla founded a geometric template using a mathematical formula that standardized the form of all 28 letters of the Arabic alphabet, also referred to as al-Khatt al-Mansoob. His invention is said to have revolutionized calligraphy beyond the angular Kufic script, founded in Iraq's southern city of Kufa. But his reforms were not the first or the last in the history of the Arabic language. Ibn Muqla was succeeded by Ibn Bawwab. His artistry in refining the nib of the calligrapher's pen saw him rise to fame, composing the most beautiful naskh scripts in Islamic history. The final name one cannot avoid is Yaqut al-Musta'simi, a house slave of the late Abbasid Khalif, who went on to become chancery scribe at the Abbasid court. He introduced the slanting pen and altered the practices devised by his earlier masters. Together, all three men, a nobleman, librarian, and slave, formed the Baghdadi triad, elevating calligraphy to new heights, not so different to today's exiled class of Iraqi calligraphers. America's occupation 13 years ago pushed them and their homelands apart, but they continue to honor Iraq's rich history of lettering. The art of those times knew no boundaries, and neither class nor sect stood in the way of these men. Heavily armed vehicles and soldiers coursed through the capital, fanning out to other provinces. In their wake, they left behind devastation. Libraries, ancient manuscripts, art academies, antiquities were all torched, ransacked, and sullied. The war tore down the very places where artists had gathered and where their innovative creations were born. ماكو أغلى على الإنسان من الوطن، يعني وقطعا اللي يخرج من بلده غير مختار هو خسر أهم شيء بحياته. تظل تراقب بلدك، أنت من برا وتظل تراقب بلدك وتشوف بلدك عم ينهار، وتشوف بلدك ناس تقتل ناس، وتشوف بلدك غارق بالدم وغارق بالمجاعة وغارق. هذا البلد العظيم أنت تربيت بيه. At the height of the sectarian war, the country lost one of its most distinguished calligraphers, Khalil al-Zahawi, murdered inside of his own home by militias in Diyala. Similar groups also seized control of Baghdad's former Calligraphers Association house in Waziriya neighborhood, banishing all of its resident artists. One by one, Iraq's art houses bolted their doors. The only one to have survived these bloody years can be found in the multi-ethnic city of Kirkuk. It was during these years that the country began to unravel politically and socially. The violence that claimed the life of Zahawi and others triggered an exodus of creative minds and cultural pioneers.
Although some of them traveled to Europe, the majority relocated to neighbouring countries in the region. And at the end of their journey was a second chance at life. This time nothing could come between the calligrapher and his pen. الفائدة الوحيدة أنه من تخرج من البلد فرصك بالانتشار أكبر. هاي وحدة. النقطة الثانية أتصور كثرة الفن مهم جدا للفنان أنه تكون له ثقافة فنية، أنه يشوف الآخرين نتاج الآخر. من تكون في بلدك وخصوصا تدري بالعراق احنا عشنا مجتمع مغلق لفترة طويلة، ممكن ما تشوف الكثير من المشاهدات من نتاج الآخرين بكل أنواع الفنون، لأنه الفنان ما يشوف بس اللي ينتجون من فنه. أنا برأيي التطوير مهارتك الفنية يجب أن نشوف كل أنواع الفنون، يجب أن تسمع موسيقى حتى تفهم اللوحة. The conditions needed for cultural growth inside of Iraq are nowhere to be found, in a country that is knee-deep in debt and corruption, and where the demands of its public remains unmet. What calligraphy does offer for hundreds of artists scattered in the region is a form of therapy, as Dr. Abbasid describes. حتى ألم الغربة وألم الفراق وهي أيضا يخش بهذه البوتقة ويطلع بالعمل الفني، يطلع باللوحة. الحرف من يتملكك أنت ما تقدر تفلت من عنده. يعني إلى آخر عمري أنا أتصور ما راح أقدر بدون ما أكتب. إذا أنا فرحان أكتب، إذا ضايج أكتب، إذا حزين أكتب. In today's globalized landscape, Arabic as a language is not only transcending text, but also geographic borders and age-old rules as technological innovations inspire new creativity. الخط العربي يعني للأسف لم يجد كثير من الاهتمام، لكن الآن توجد نهضة خطية في بعض الأماكن في العالم الإسلامي. الحقيقة هذا التركيز يأتي، طبعا كان الخط العربي للأسف قبل سنوات طويلة نجد أنه يعني حبيس المتاحف أو رهين المتاحف. الآن في نهضة خطية تقابل النهضة الخطية اللي ظهرت في زمن الدولة العثمانية مثلا، أو حتى في زمن الدولة العباسية. نجد أنه هذه النهضة الخطية بدأت تظهر. الخط العربي الآن لا نستطيع أن نقول هو رهين المتاحف أو حبيس المتاحف، لا، الخط العربي الآن نجده في كل مكان، في الأزياء، في الحلي، في اللوحات الفنية، في الشوارع، في كل شيء. يعني هنالك نهضة، نعم، في المطاعم، نعم، هنالك نهضة خطية حقيقية. هذه النهضة لا تأتي من فراغ، تأتي من اهتمام المسؤولين، لأنه الخط العربي يعني يحتاج إلى هوية عربية، نستطيع أن نقول عنها هوية عربية 100%، لأنه الفنون التشكيلية الباقية مثلا كفن الرسم أو النحت هي فنون عالمية ليست لها هوية محددة في بلد معين. What was once considered a divinely inspired art form continues to acquire new shapes as sources of inspiration change from one country to the next. The reverence the holy words calligraphy once communicated remains strong, but the art today has attracted similar veneration. The story of transformation speaks for itself. Calligraphy today serves on the one hand to honor traditions, and on the other it marries the old with the unexpected. أنا مدى أمشي على قاعدة ابن مقلة أو ابن البواب. أنا ورثت مجموع عمره أكثر من 1000 سنة من التطوير، فأكيد أنا كخطاط عراقي من ودرس أنا دا أحمل خزين هذا موروث كل هالحضارات، لأن هو تراكمي، فن تراكمي. كل حضارة تضيف له، هو عبارة عن موروث يتناقل من جيل إلى جيل. الفنان يجي يورث ما سبقه ويحاول يضيف ويجدد عليه. For those that left Iraq, opportunities within their field are abundant, unearthing new ways of liberating Arabic letters from the pages of books. اشتغلت حقيقة مجموعة من الأزياء في مجال الخط العربي. كانت هذه البداية في بغداد، كانت في مع دار الأزياء العراقية في سنة 88 كانت البداية، وطبعا توقفت فترة طويلة إلى أن وجدت يعني هذا الشيء هنا موجود، وأيضا المصوغات الذهبية كثير. تكوين الحروف نفسه بغض النظر أنه له معنى أو ليس له معنى هو جميل جدا. مفردة الحرف إذا تستخدم باللوحة التشكيلية أو تستخدم بالنحت
أو تستخدم بالمعمار حتى، اللي يعني دا أحاول بهذا الاتجاه يعني حاليا. هي مفردة جميلة جدا لها خصوصية عربية. إذا تتأمل بالحرف بس حرف واحد تشوف انحناءاته وتسويه بشكل ثلاثي الأبعاد، نسويه بشكل نحت مثل، راح نشوف أن هناك زوايا إحنا ما شفناها سابقا. هذا الشيء اللي خلاني أنا دائما يعني مؤمن وأقول دائما أنه الحرف هو أسير الورق لأكثر من 1000 سنة. فأنا أقول أنه آن الأوان لأنه يتحرر من الورق. يعني الحرف مو بس أبعاد أن يكتب على الورق أو على اللوحة، يجب أن يخرج يشوف النور، أنه نشوفه بشكل مبنى أو نشوفه بشكل ستراكشر معماري حديث، أو نشوفه بشكل نحت معين، أو نشوفه بشكل مونيمنت أو نصب معين، لأنه يحمل خصوصية عربية عالية جدا بالإضافة إلى خصوصيته الدينية والقدسية. Their practices preserve and extend the calligraphic chain of transmission, stretching as far back as the 4th century. ولا زالت القواعد التي كتبها ابن مقلة في مقاييس الحرف لا زالت لحد الآن. تطور الخط ولكن المقاييس لا زالت مثل ما وضعها الوزير ابن مقلة. And still, calligraphers like Ubaidi and Al-Nouri remain in the shadows cast by the legacy of the Baghdadian masters as innovators of method. The biggest tragedy of all resides in Iraq. It takes the form of a daily struggle that confronts the small remainder of practicing calligraphers. الآن الخط العربي في العراق للأسف في تراجع كبير. طبعا يوجد خطاطين ممتازين ما شاء الله، شباب مبهرين، ولكن لا يوجد لديهم لا يوجد من يدعمهم. هذا الشيء مهم جدا في دعم الخطاط. بالتالي عندما تجد خطاط لا يجد الدعم، فبعد فترة من الزمن يعني يترك كل شيء، يحاول أن يجد يعني لقمة العيش في شيء آخر. طبعا مهنتنا مهنة الخط احنا محافظين عليها لأنه هي مصدر رزقنا، لكن بهاي الفترة ماكو إقبال عليها. يعني مو مثل الفترات السابقة كان إقبال كثير جدا، يعني يجوك يوميا ما شاء الله رزق خير. هواي تجيك ناس عندها قطع الفواتح، قطع مثلا يجيك قطعة دار للبيع وما شابه ذلك. الآن بالفترة الحالية قل الشغل عندنا، يعني قليل، ظل تجينا أكثر شيء القطع مال الفواتح. بس احنا رغم هاي رغم قلة العمل بالخط نبقى نحافظ على مهنتنا. The scenario depicted by the young gentleman whose days are spent writing in this workshop is a grim one. The works he is commissioned to make are either due to the deaths of innocent people or to facilitate the departure of more Iraqis needing to sell their homes to relocate elsewhere inside Iraq and abroad. Museums shattered into irretrievable pieces, naked shelves like the country's provinces emptied of their people. Artifacts looted like the minds and skills denied to an entire country. But the evidence of artistic brilliance in the country is difficult to disguise and erase. Etched into the walls of monuments, mosques, and relics, historic creations that will forever outlast time. As people have relocated, as has art production, but it remains without a centre, for as long as Iraq remains fractured. للأسف كثير من النشاطات الفنية التي تقام في العراق لا تصلنا أي دعوات من هناك أبدا، ولا نعرف عنها إلا بعد انتهائها. يعني نتمنى أن نقدم شيء، يعني أعمال فنية خطية في المعارض اللي تقام في العراق. بالنهاية يعني الحمد لله أصبحت لدى الخطاطين العراقيين المقيمين خارج العراق خبرات كثيرة جدا في مجال الخط العربي وفي مجال اللوحة الفنية، فبالتالي هي إضافة نوعية لهذا الموضوع. أنا لا أتكلم عن نفسي، ولكن أتكلم عن كثير من الخطاطين العراقيين المقيمين خارج العراق لظروف كثيرة، يعني هم إضافة نوعية للمشهد الفني في مجال الخط العربي في العراق.